عدم اليأس، انه اي عادة انت عندك سيئة قاعدة تضرك، في يوم من الايام اذا اصريت واذا علمت نفسك واذا كلمت المختصين واذا يعني كملت هذا بالدعاء وباللجوء الى الله، كل الامور الاخذ بالاسباب والتوكل، في يوم من الايام ربنا ان شاء الله سيحررك من اسر هذه العادة. انا كنت احس نفسي مأسور زي المسجون، يعني كأني اسير لهذه العادة، ابغى انفك عنها وماني قادر. شعور مرة سيء كان. ولما ياخذك سنين ممكن الواحد يحبط، ممكن بعد يا أخي حاولت يا أخي 10